سيري امك حويه يا بنت القحبه، سيري سيري يا بنت القحبه، سيري الله ينعل الشيطانه تاع تمك يا بنت القحبه، يا بنت الفقيرة، يا بنت السكيريه، سيري السكيريه تاع تمك يا بنت القحبه، سيري يا بنت السكيريه الله ينعل امك الوالدين ديالها يا بنت القحبه، بنت القحبه. هاديك كويله، كويله بنت القحبه، هاديك كويله كويله والله ما كتسحاش بنت القحبه. فيما بانت لها شي منصة مجموع على مجموع بنادم على شي واحد كطلع انا هذاك عرفتو انايا، وكتبقى تضرب فيه. سيري المسطيه اللي ولدات امك يا بنت القحبه، سيري الله ينعل امك الوالدين يا بنت القحبه. انتي دايرة بنت القحبه قناة انتي وداك المعوق يا بنت القحبه ديال سكيزوفرين يا بنت القحبه، وداك عطوه مجموعين على خزيت يا بنت القحبه، وانتي وديك خربه قني بنت القحبه، ديك الهايطوكيه الله ينعل امكم الوالدين بربعه، الله ينعل القحاب ديال امكم يا بنات القحاب. جوج ولاد القحاب وجوج بنات القحاب، جوج ولاد القحاب وجوج بنات القحاب. سيري déclarer ليا بزبي زبي، قولي ليهم راه ما بغاش يقيم زبي لهاشي، ما بغاش يقيم عليا، و déclarer به. الله ينعل القحاب ديال امك يا بنت القحبه، يا الشارفه ديال فرنسا يا كويله. قولي ليهم راه زباشي ما بغاش يقيم عليا حيت انا شارفه شارفه. سير وقول لهم راه بغيت نتصاحب مع شحال من واحد وبغاو ينصبوا عليا. سيري الطبون ديال امك يا بنت القحبه، سيري مرقي على عراضك يا بنت القحبه، والدريات صغار يا بنت القحبه، الدراري ما عرفتي. سيري يا بنت القحبه، بقيتي هاتي الشارفه، راه كاينه التيتيزه بنت القحبه، الدريات تيتيز، تي شارفه بنت القحبه مكمشه الزمل تاع بوك، عندك 70 عام والفوق بنت القحبه، ومازال بنت القحبه باغا تصاحبي انتيا بنت القحبه، وكتحفري البنادم بنت القحبه، وكديري قنوات بنت القحبه خفيتان وكتحطي فيهم وتقولي لهم انا ديكلاريت بك نتايا وانا مقلش والصوينبه وانا ديكلاريت بيكم، و déclarer لي بزبي انايا نحوي امك بنت القحبه. انت كديري التشهير الزمل تاع بوك يا بنت القحبه، سيري للطبون ديال امك الشارفه ديال فرنسا. انا كنسميك الشارفه ديال فرنسا اللي عند طبون امك فوق 70 عام. سيري امك حوية يا بنت القحبه، سيري تصاحبي ليا مع زبي انايا، سيري القحبه ديال امك. انت لا ديك العيطوكيه اللي في سويسرا خربه قني، سيروا يا بنات القحاب سيروا. شنو ديك يداش تا وانا نعيب كنت غنتبوع ديك خربه قني، شتي ديها كتصايب واحد البيتزا كنت غنتبوع. سيري للطبون امك زبي ما يرضاش يقيم عليكم يا بنات القحاب. سيروا يا بنات القحاب، سيروا سيروا شوفوا ليكم شي قلوه، سيروا طبون امكم سامكم هو داك المعواق وعطوه، هذا هو سامكم. ما تقدروش تصاحبوا مع شي واحد ويرضى عليكم شي واحد، نتوما بديك كثرة الحقد اللي حتى واحد ما دا فيكم مشيتو عند عطوه هو اللي يرضى عليكم. وهذا المعواق اللي ما كيقيم schizophrène، نقول لطبون امك كنسميك، سير امك دير بها شكاية. انت الا قيمتي جي حويني تا معواق الفاني باش تعوقتي بالقرقوبي قلتيها، والقرقوبي كلشي عارف واش كيدير. انت والله لا قيمتي يا ولد القحبه، سيري يا ولد القحبه. سامكم نتوما الشارفات، هاد عطوه وهاد schizo صافي، هذا هو سام الطبون ديال امكم. دا فيكم شي واحد، الا دا فيكم راه بغى ينصب على القحبه ديال امكم من الاخر. سيروا يا بنات القحاب، سيروا تكمشوا. شي واحد دا فيكم راه بغى ينصب على القحبه ديالكم وانتم عارفين هادشي. داكشي علاش مشيتيو عند عطوه و schizo صافي، درتو groupe نتوما بقيتو كتسهروا بعباد الله، بالدريات وبالرجال وبكلشي. انت عارفين حتى واحد ما يدا فيكم هاد القحاب، بقى فيكم.